بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. اليوم غنشوفوا واحد التمرين بالنسبه للسيركوي الكتريك اللي كنتحط في ليكزامان ديالي في ستيبني من 2020 2021. اصلا الا دوزتو، هذا هو اللي دوزتو، كان التمرين الاول في الامتحان اللي دوزت انا. المهم كان فيه جوج ديال التمارين ساعه ونص. هذا هو التمرين الاول. كاين تمرين ثاني تا هو ان شاء الله نشوف شي وقيته ودابا نصحو لكم. المهم قالك اون ديسير كالكيلي لا طونسيون في 0 au borne du générateur de courant دو سيركوي دو لا فيغور نيميرو 1 اللي هي هادي. صافي الهدف من التمرين هو نحسبو هاد في زيرو، يعني الطونسيون اللي كاينه في داك الجينيراتور ديال الكور. خليك في السؤال واحد اكري لا لوا دي نود او بوين ا. السؤال الثاني قالك اكري ليكواسيون دو لا ماي ا بي سي دي. السؤال الثالث قالك دودويغ لي كورون كي سيركولون dans les différents résistants, يعني I1 dans R1, I2 dans R2, I3 dans R3, I4 dans R4. السؤال الرابع قال écrire l'équation de la maille ABE. السؤال الخامس قال déduire la tension V0 aux bornes de générateur de courant. السؤال السادس قال représenter le schéma équivalent du circuit en utilisant le théorème de Thevenin entre A et E. السؤال السابع قال donner E Thevenin اي ار تيفرن، يعني حسبهم ليا. السؤال 8 قالك غوتروفي لا فالور دو لا طونسيون في زيرو او بورن دو جينيراتور دو كورون، يعني من بعد ما جبدنا او تيفرن و ار تيفرن نجبدو عاوتاني داك في زيرو، خصنا نلقاو نفس القيم اللي شفناها من قبل. اذا نبداو بالسؤال واحد، نجيب ورقه اللي قالك شنو. السؤال واحد قالك اكري لا لوا دي نود او بوين ا. اذا غنمشيو للبوين ا وغادي نكتبو لوا دي نود. المهم هنا بالنسبه للسؤال رقم واحد loi du nude dans le point A. هذا كان يعني ما يكونش عليه، يكون عليه 6.25 صافي حيت ساهل. ها البوان A هي هادي loi du nude، يعني التيارات، مجموع التيارات اللي داخله لهاد النود هادي كيساوي مجموع التيارات اللي خارجه. فين هما التيارات اللي كيبانوا لك داخلين النود؟ كاين غير اي واحد، يعني اي واحد بوحدو اللي داخل ياك. اش كيساوي لينا التيارات اللي خارجه؟ مجموع التيارات اللي خارجه كتبان لك اي 3 خارجه، وكتبان لك حتى اي 4 راهي خارجه، اذا زائد اي 4. اذا هذا بالنسبه للسؤال رقم واحد. صافي. بالنسبه للسؤال جوج قالك اكري ليكواسيون دو لا ماي ا بي سي دي. ايكواسيون دو لا ماي غادي نعاود نرسم انا ها ا بي سي دي، هي اللي نعاود نرسمها. نرسم معايا هاد البارتي هادي، نعاود نرسمها هنا. بالنسبه للسؤال رقم جوج غادي نرسمو هادي دي، بالنسبه لهادي سي، هنا بي، وبالنسبه لهنا كاينه ا. اذا بالنسبه لهنا كاينه ريزيستون، هنا كاين واحد الجينيراتور دو طونسيون اللي عنده او، وبالنسبه لهنا راه كاينه ريزيستون، حتى هنا كاينه ريزيستون، وهنا راه مازال الشيما، ولكن حنا نخدمو على هاد الماي هادي. بالنسبه للكورون اللي هابط لنا هنا راه هو اي 3، وبالنسبه للريزيستون اللي كاينه هنا ار 3، الكورون اللي كاينه هنا هو اي 2، والريزيستون اللي كاينه هنا هي ار 2. وبالنسبه للكورون اللي دايز هنا شنو هو؟ قالك بلي هو اي 1، وهاد الريزيستون هي ار 1، ولكن الجينيراتور. اذا باش نطبق الوا ديما خصني نرسم التوترات. التوترات على المستقبلات اللي هما الريزيستون كيكون معاكس لمنحى التيار. اذا هنا التيار هابط، التوتر ما بين مربطي هاد ار 3 اللي غنسميه في 3 غيكون طالع. بالنسبه للكورون ماشي في هذا الاتجاه، طونسيون ما بين مربطي هاد الريزيستون يكون في الاتجاه المعاكس. هنا كاينه ار 1 نسميه في 1. وبالنسبه لهنا لاحظ معايا بلي الكورون ها الاتجاه ديالو، اذا حتى المنحى ديال في 2 يكون في الاتجاه المعاكس بحال هكا. وبالنسبه للجينيراتور راه طالع للفوق، يعني هو هذا اللي فيه او. اذا هنا نطبق لوا ديما، مثلا نختار هذا الاتجاه بلوس اللي ماشي مع هذا الاتجاه كندير حداه بلوس، اللي ماشي عكس الاتجاه كندير حداه مو. اذا هنايا لاحظ معايا السام ديالي اللي اختاريه، اختار الاتجاه اللي بغيتي. بغيتي تختار هذا الاتجاه هذا، اختار اللي بغيتي. اختارينا هذا الاتجاه هذا، لاحظ معايا السام ديالي طالع للفوق، وحتى او طالع معاه ياك. اذا هنا زائد او. بالنسبه للسهم ديالي ماشي في هذا الاتجاه، يعني كيدور بحال هكا، بينما في 1 في الاتجاه المعاكس، يعني ناقص في 1 هنا. وبالنسبه للسهم ديالي هابط هنا، هانتي كيدور بحال هكا هابط، و في 3 طالع، يعني ناقص في 3. وبالنسبه للسهم ديالي راه ماشي في هذا الاتجاه، بينما في 2 في ماشي في الاتجاه المعاكس، يعني ناقص في 2. اش كيساوي لي هذا؟ زيرو. اذا هذا هو الوا دي ماي.
وهنايا الا بغينا هادو فيهم موان نديوهم الطرف الثاني، فتبقى او اش كتساوي لينا هي في ان زائد في دو زائد في 3. ونقول ليه شنو هي في ان. بالنسبه ل في ان راه هي ار ان فوا الكورون اللي دايز فيها اللي هو اي ان، يعني ار ان فوا اي ان. بالنسبه ل في دو شنو هي ار دو في الكورون اللي دايز فيها اللي هو اي دو. وبالنسبه ل في 3 شنو هي، راه هي ار 3 في الكورون اللي دايز فيها اللي هو اي 3. صافي مزيان. اذا هذا بالنسبه للسؤال رقم 2. نشوفوا السؤال الموالي. السؤال 3 قال لك دودوير لي كورون كي سيركولون دون لي ديفيرون ريزيستون. اذا غنجبدوا داك اي 1 اي 2 اي 3 اي 4. هنا غنشوفوا السيركو اللي عندنا، خصنا نلاحظوا مجموعه من الملاحظات، حيت هذا الامتحان كان يعني كان فيه شويه ديال التقوال، فيه شويه ديال التفكير، ماشي شي حاجه، حيت مجموعه ديال لي كورون كتجبدهم غير من الشكل. صافي. اذا هذا بالنسبه لثلاثه. نجبدو اي 1 و اي 2 و اي 3 و اي 4. صافي. لاحظ معايا بلي هنايا بالنسبه مثلا بدا باي 4. لاحظ معايا اي 4 في الشكل، شوف اي 4 ماشي في هذا الاتجاه ياك، وهنا كاين واحد الجينيراتور ديال الكورون. الجينيراتور ديال الكورون اللي كيخرج منه اللي هو اي او، شوف طالع في هذا الاتجاه، يعني هذا هو اي او. لاحظ معايا بلي اي 4 و اي او كي دايرين، يعني ماشيين في نفس الحبل، يعني نفس الكورون، هو راه نفس الكورون ولكن الاتجاهات مبدلين. يعني اي 4 انطلاقا من السيركوي اي 4 شنو هو الاتجاهات مبدلين، يعني اي 4 راه هو ناقص اي او. هما ماشيين في نفس الحبل، يعني راه كاين نفس الكورون في هذا الحبل ولكن عندهم الاتجاهات مبدلين، يعني اي 4 راه هو ناقص اي او. يعني اي 4 اش كيساوي لينا، شنو هو اي او؟ هو 200 ملي امبير، يعني هو ناقص 200 ملي امبير. اذا اي 4 هو جبدتو غير من الشكل. صافي مزيان. ولاحظ معايا عاوتاني بالنسبه لهنا الاي 2 مع اي 1. لاحظ معايا هنا راه هادو اون سيري ياك، هاد السيركوي اللي كاين هنا هو اون سيري. ولاحظ معايا بلي راه اي 1 شوف معايا اي 2 ها اي 2 دايز ياك، ما كيتفرق ما والو، ها هو طالع. هذا شنو هو هاد اللي طالع هنا، ها انت ها هو دايز شنو هو اي 2. غيبقى ماشي غيوصل لهنا، هو غيمشي مع اي 1، راه ماشيين في نفس الاتجاه وفي نفس الحبل. صافي ما كيتفرقش ولا شي حاجه، يعني راه اي 2 نفسه اي 1. ها انت اي 2 راه هو نفسه اي 1. صافي مزيان. اذا بالنسبه لهنا ديك نشوفوا داك اللي هو فاش غادي يفيدونا. بالنسبه لهنايا عندنا اي 1 كيساوي لنا اي 3 بلس اي 4. دابا انا شنو خصني نجبد اي 1. الا جبدت اي 1 شنو جبدت؟ الا جبدت اي 1 راه جبت اي 3 حيت اي 4 عندي ياك. اذا مثلا نجي من داكشي اللي كان عندي من قبل، غنقول له دون لا ماي. شمن الماي اللي جبدنا منه هنا اللي هي ا بي سي دي؟ شنو لقينا بلي او اش كيساوي لينا هو في 1 زائد في 2 زائد في 3. كاينه ولا ما كايناش؟ هنا بالنسبه ل او اش كتساوي لينا، شنو هي في 1 قلنا هي ار 1 فوا اي 1. في 2 هي ار 2 فوا اي 2. وشنو قلنا على اي 2 راه هي نفس اي 1. وبالنسبه ل في 3 شنو هي ار 3 فاش في اي 3. شنو هي اي 3؟ لاحظ معايا اي 3 الا بغيت اي 3 من هنا شنو خصني ندير؟ خصني اي 4 نديها للطرف الثاني، يعني تولي اي 1 موان اي 4. صافي مزيان. اذا بالنسبه لهنا اش كتساوي ليا هنا اي 1 اي 1 ولا بلاتي ونجمعهم هنا ار 1 اي 1 زائد ار 2 اي 1. وبالنسبه لهنا بلاصه ناقص اي 4 باش نبدل ناقص اي 4 ولا نخليها انا هذاك التيمام ديالي هذاك انا وشنو بغيت. مثلا ناقص اي 4 راه من هنا الا بغيت نحط بلاصه اي او حيت اي او راه هي ناقص اي 4. صافي. يعني هنا من نجي نشر ار 3 فوا ار 3 فوا اي 1. وبالنسبه لهنايا شنو راه هي ار 3 فوا ناقص اي 4 راه هي اي او، يعني ار 3 فوا اي او. صافي. بلاصه ناقص اي 4 بدلتها باي او. اذا دابا هنايا اي او راه كنعرفها شحال القيمه ديالها، يعني ندي هذه للطرف الثاني وهنا نعمل بهاد اي 1 اي 1 اي 1. اذا هنا او ناقص عندي ار 3 اي او الطرف الثاني تولي هي ار 3 اي او بالموان. صافي. اش كتساوي ليا نعمل هنا باي 1. من عملت باي 1 اش بقات ليا ار 1 بلس ار 2 هنا بلس ار 3.
صافي مزيان. اذا دابا بغيت اي 1، انا عندي هادو كاملين، عندي او، عندي ار 3، عندي اي او، عندي ار 1 ار 2 ار 3، باغي خصني غير اي 1. اذا غنجيب هنا واحد الورقه جديده. اذا بالنسبه ل اي 1 شنو خرجت لينا؟ هي او ناقص ار 3 اي او مقسوم على اش؟ على ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3. لابليكاسيون نيميريك اي 1 اش كتساوي لينا؟ شنو هي اي او؟ هاد الورقه من بعد تنحتاجوها. شنو هي او؟ بعدا نبداو في الاولى، نحط هادشي حداكم. شنو هي او؟ هي 15 ناقص ار 3. فين هي ار 3؟ ها هي 180. صافي هي 180. ار 3 راه هي 180 مضروبه في اش؟ في اي او. شنو هي اي او؟ راه هي 200 ولكن بالميلي امبير، يعني ضربها في 10 اس ناقص 3. هنا لتحت شنو عندي؟ عندي ار 1. شحال القيمه ديال ار 1؟ هي 200 زائد ار 2. شحال القيمه ديال ار 2؟ هي 100 زائد ار 3. شحال القيمه ديال ار 3؟ هي 180. اذا دابا آلة حاسبة غنكون جبت اي 1 شحال القيمه ديالها، ولا جبت اي 1 راه قلنا جبنا ار 3 بالوا ديما. اذا بالنسبه لنا آلة حاسبة ها هي. شوف هادشي واش كيبان لكم بعدا مزيان. اذا بالنسبه لهنا اي 1 هنا 15 ناقص 180 فوا 200 فوا 10 اس ناقص 3. هنا لتحت مقسوم على 200 زائد 100 زائد 180. مخصناش نكونو غلطنا في شي، يعني في لابليكاسيون. صافي هادشي راه هو هذاك. شحال خرجت لينا؟ هي ناقص هنا 180 200 10 اس ناقص 3 200 100 180. صافي اي 1 شحال هي؟ هي ناقص 0.04 375 امبير. جبت اي 1. شنو هي العلاقه ما بين اي 1 و اي 2؟ قبل ما جبتها اي 3 قلنا بلي اي 1 ها هي، قلنا بلي اي 1 راه هي نفسها اي 2 انطلاقا من السيركوي. اذا حتى اي 2 شنو هي؟ راه هي ناقص 0.04375 امبير. صافي مزيان. دابا بغينا شنو؟ بغينا اي 3. اش كنعرفوا بالوا ديما؟ اي 1 هي اي 3 بلس اي 4. اذا اي 1 اي 1 كتساوي لينا اي 3 بلس اي 4. اذا لا بغينا اي 3 شنو هي؟ راه هي اي 1 ندي اي 4 للطرف الثاني موان اي 4. يعني اي 3 شنو هي؟ راه هي اي 1 موان اي 4. شنو هي موان اي 4؟ هي بلس اي او. صافي ها هي، ها هي موان اي 4 راه هي اي او. اذا دابا اي 3 لابليكاسيون نيميريك اي 3 هنا بالنسبه لاي 1 شنو هي؟ اي 1 ناقص 0.04375 وهنا زائد اي او. بالنسبه لاي او هي 200 ملي امبير، يعني 200 في 10 اس ناقص 3. اذا بالنسبه لنا آلة حاسبة 200 في 10 اس ناقص 3 ناقص 0.04375 اللي هي 0.15. اي 3 0.15 امبير. وهكا كنكون جبت اي 4 اي 1 اي 2 و اي 3. صافي. شوفوا دابا السؤال الموالي شنو قال لنا. قال لك من بعد 3 4 قال لك اكري ليكواسيون دو لا ماي ا بي او. صافي ليكواسيون دو لا ماي ا بي. اذا نجي نديرو ليكواسيون دو لا ماي ا بي او. هنا هذا 4. شنو هي الماي ا بي او؟ خصني نرسمها ا بي او، يعني هي هذه. نعاودو نرسموها ا. هنا راه مازال واحد السيركوي ولكن حنا نخدموها على هذه. هنا ار 3 هنا بي وبالنسبه لهنا او. صافي هنا كاينه ديك الجينيراتور دو كورون هو اللي فيه داك في 0. وبالنسبه لهنا راه كاينه واحد الريزيستون اللي هي ار 4 وهنا راه كاينه ار 3. صافي هنا دايز اي 3 حتى نحتاجو هاد التوترات من بعد. وبالنسبه لهنا هاد اللي دايز هنا هو اي 4، يعني اللي دايز هنا هو اي 4. صافي الا دينا على هاد الاتجاه. وهنا راه كاينه داك اي او. حنا عارفين العلاقه ما بين اي 4 و اي او.
اذا دابا رسمت التوترات، قلنا التوتر ما بين مربط الريزيستون هو عكس التوتر ما بين مربط هو عكس التيار، عكس الاتجاه التيار. يعني هذا هو في 3 وبالنسبه لهذا هو في 4. هنا هذا هو في 0. اذا هنا الوا ديما في هذا الاتجاه اللي ماشي مع السهم ديالي بلس، اللي ماشي عكس السهم كندير حداه موان. صافي. اذا بالنسبه لهنا هنا شنو عندي اللي ماشي مع السهم؟ لاحظ معايا بلي السهم ديالي هو طالع في 3 طالع، يعني بلس في 3. لاحظ معايا السهم ديالي ماشي في هذا الاتجاه، وفي 4 حتى الاتجاه المعاكس، يعني موان في 4. لاحظ معايا السهم ديالي هابط وفي 0 طالع، يعني ناقص في 0. اش كيساوي لي هادشي؟ 0. يعني من هنا الا بغيت في 0 شنو هي؟ في 0 ديتها الطرف الثاني بقات هنا في 3 موان في 4. صافي. وبالنسبه لفي 3 شنو هي في 3؟ راه هي ار 3 فوا اي 3. ها هي في 3 هي الريزيستون في التيار اللي دايز فيها. وبالنسبه لفي 4 راه هي شنو؟ راه هي ار 4 فوا التيار اللي دايز فيها اللي هو اي 4. صافي. اذا حنا لقينا باللوا دي ماي في الماي ا بي او. نشوفوا دابا شنو السؤال. السؤال الموالي قال لك دودويغ لا طونسيون في 0 او بورن دو جينيراتور دو كورون. انطلاقا من السؤال 4 نجبدو 5. اذا 5 نجيب ورقه جديده. بالنسبه ل5 حنا شنو لقينا في 4؟ لقينا هاد العلاقه ان في 0 هي في 3 موان في 4 ياك. اذا هنايا 5 لقينا بلي في 0 هي، كنحاول ما نكتبش بزاف باش ما نطولش عليكم. صافي نخرجوا هادشي ندوي على الافكار وصافي بارك عليك. في 0 هي في 3 موان في 4، يعني في 0 شنو هي؟ شنو قلنا في 3 هي ار 3 فوا اي 3، وانا عندي هادشي هذا، عندي القيم ديال اي 3 و ار 3 حيت حسبت اي 3 انايا شحال هاي. وهنا ناقص في 4 هي ار 4 فوا اي 4. شنو قلنا موان اي 4 هي اي او، يعني الا بغيت نبدلها في 0 هي ار 3 فوا اي 3 بلس ار 4 فوا اي او. قلنا الا بغينا نبدلوه صافي، حيت موان اي 4 هي اي او. صافي مزيان. اذا بالنسبه لهنا في 0 شحال هي؟ شنو هي ار 3؟ هنا هو داك التمرين هنايا ار 3 هاي هي 180. وبالنسبه لاي 3 ها هي الا حسبناها هي 0.15 بالامبير. 0.15 زائد شنو هي ار 4؟ ها ار 4 هي 270 مضروبه في اش؟ في اي او. شنو هي اي او؟ 200 ملي امبير، يعني 200 في 10 اس ناقص 3 هي 0.2. اذا بالنسبه لهنا في 0 شحال هي القيمه العدديه؟ يخرج لنا بالفولت. صافي، حيت هنا الريزيستون ديناها بالاوم والتيار ديناه بالامبير، فضروري يخرج لنا طونسيون بالفولت. اذا بالنسبه لهنا 180 فاش 0.15 زائد 270 في 200 في 10 أس ناقص 3. شحال خرجت لنا القيمة؟ خرجت لنا القيمة هي 81. صافي 180 0.5 270 هنا 200 هنا 10 أس ناقص 3. إذا خرجت لنا هي 200 وهي 81 فولت. صافي مزيان. إذا هذا بالنسبة ل في 0. دابا ندوزو للسؤال الموالي نشوفو شنو قال لينا. 5 سالينا 6 قال لك représenter le schéma équivalent de circuit en utilisant le théorème de Thevenin entre A et E. صافي التيوريم دو تيفنن غادي نلقاو ليكسبرسيون دو تيفنن و ار تيفنن. صافي اونتر اش ا و او. مزيان نعرفو ما بين اش، يعني داكشي اللي ما بين ا و او هنايا، يعني انايا هادشي اللي ما بين ا هنا و او هنا هادشي كامل غادي نديرو بالتيفنن، ولكن انا هاد القضيه هادشي اللي كاين هنا ما بين ا و او يعني هاد الجينيراتور ما نقيسوش. صافي ما نقيسوش. اذا نجيو نعاودو هنايا نرسمو الشيما حتى نحتاجوها غير ما بين ا و او، يعني ها ا هنا كاينه ريزيستون، هنا كاين هاد الجينيراتور اللي فيه او، هنا كاينه ار 1 وبالنسبه لهنا راه كاينه ار 2، هنا كاينه ار 3. الكورون ما كيبقى عنده حتى شي اهميه بالنسبه للتيفنن حيت الكورون بالنسبه لهنا ار 4 هادي او، يعني قال لك ما بين او او داكشي اللي كاين هنا، عندك الجينيراتور اللي كاين ما بين او او ما نرسموش حتى الاخر حتى السؤال الموالي ولا تيطلب مني نجبد القيم اللي كاين تما يطلب مني هو في 0. اذا بالنسبه لهنا نخدمو بالتيفنن، ممكن نزيد هنايا بحال هكا وصافي.
وانا وقفت. ممكن هاد هادي نحطها هنا، كاين حتى اشكال. صافي مزيان. اذا غنبداو دابا. شوف معايا هاد الريزيستون R2 R1 راه هما شنو اون سيري، يعني نجمعو مع بعضياتهم. يعني هنايا عندي داك الجينيراتور هنا عندي ريزيستون وحده اللي هي شنو R1 بلس R2. وبالنسبه لهنا راه عندنا واحد الريزيستون اللي هي R3. وبالنسبه لهنا عندنا ديك الريزيستون اللي هي R4. هنا ممكن نقول هادي A وهادي E. صافي مزيان. لاحظ معايا بلي هنايا بالتيوريم دو سورس ترانسفورماسيون شنو هذا عندي واحد السورس دو طونسيون اون سيري مع ريزيستون. ممكن نحولو علاش لسورس دو كورون اون باراليل مع ريزيستون. اذا نجيب ورقه جديده راه نرسم على راحتي. اذا هنا يولي عندي واحد السورس دو كورون، خصني نلاحظ الاتجاه ديالو. هنايا شوف السورس دو طونسيون الاتجاه الفوق، يعني حتى السورس دو كورون يكون طالع الفوق. هنا كاين الكورون غنسميه اي، وهنا اون باراليل مع واحد الريزيستون. شنو هي ديك الريزيستون؟ هي نفس الريزيستون اللي كانت هنا اون سيري مع هاد السورس دو طونسيون. اذا هادي هي R1 بلس R2. وبالنسبه لهنا راه عندي R3 لازمنا شويه كنلقاو R4 A E. صافي. وبالنسبه لهاد اي هادي خصني نعرف القيمه ديال هاد اي. باش كنجبد اي قلنا بلي شحال القيمه ديال هاد الطونسيون اللي كاينه هنا هي او. واش كتساوي ليا هي القيمه ديال الريزيستون اللي كاينه هنا اللي هي R1 بلس R2 فاش في التيار اللي دايز اللي هو اي. اذا من هنا الا بغيت اي شنو هو اي، حيت خصني نعرف القيمه ديالو هو او على R1 بلس R2. وانا لقيت هاد اي اللي كاينه فهاد السورس دو كورون. هنا عندي هاد الريزيستون مع هاد الريزيستون كي دايرين اون باراليل، اذا غنجمعو في ريزيستون وحده. اذا بالنسبه لهنا ها هو هذا سورس دو كورون اي. بالنسبه لهنا راه كاينه ريزيستون وحده سميها اللي بغيت R5 مثلا، وهنا كاينه R4 A E. صافي. هاد R5 خصني القيمه ديالها شنو هي R5. لاحظ معايا R5 هي R1 بلس R2 اون باراليل مع R3. صافي مزيان. اذا بالنسبه لهنا هذه هي R5. من بعد ولا بغينا نحسبوها ولا ممكن دابا نعطيها R5 شنو هي الضرب ديال بلا الجمع ديالو، يعني R1 بلس R2 فوا R3 على الجمع ديالو اللي هي R1 بلس R2 بلس R3. هذه هي R5. صافي مزيان. وبالنسبه شنو دابا هذا، شوف معايا واحد السورس دو كورون اون باراليل مع ريزيستون. نحولو عاوتاني لواحد السورس دو طونسيون اون سيري مع ريزيستون. علاش؟ باش تولي لي هاد الريزيستون مع ديك الريزيستون اللي هنايا وغادي نجمعوهم في وحده سالينا. اذا بالنسبه لهنا عاوتاني ندير التحويل. هنا يولي لي واحد السورس دو طونسيون، هنا كاينه او 1 وهنا كاينه الريزيستون R5 هادي A، وهنا كاينه ديك الريزيستون R4 وهادي R4 وهنا كاينه R5. هاد السورس دو طونسيون هاد او 1 هادي شحال كتساوي ليا او 1؟ هي هاد الريزيستون R5 فاش في التيار اللي كاينه هنا، يعني هي R5 فوا اي. صافي هادي هي او 1. وهنا مازال هذا يمكن لي نعدل على هاد السيركوي هذا. كي ندير له حيدو هادي هي بالنسبه لهنا او 1. ولا نحسبوا مثلا هاد او 1 هاد او 1 شحال هي القيمه ديال ليكسبرسيون ديال R5 شنو هي هادي R3 R1 بلس R2 وهنا الجمع ديالو يعني R3 بلس R1 بلس R2 مضروبه في اي. شنو قلنا ليكسبرسيون ديال هي او على R1 بلس R2 فوا او على R1 بلس R2. لاحظ معايا R1 بلس R2 مع R1 بلس R2 مشات بقات ليا R3 على ياش على R3 فوا او، حيت هنا بقات الفوق او على R1 بلس R2 بلس R3. اذا هذه بالنسبه ل او 1. هنا لاحظ معايا باللي هاد السيركوي هادي ممكن نزيد نخدم عليه نجمع R4 مع R5 في ريزيستون وحده. اذا هنايا الريزيستون شكون عندي هي R تيفنن. هنا الجينيراتور هو او تيفنن حيت بقى ليا غير جينيراتور وغير ريزيستون وحده هادي A وهادي او. بالنسبه ل او تيفنن شنو هو راه هو نفس او 1 حيت هو بقى ليا هنايا او 1. وبالنسبه ل R تيفنن شنو هي R5
ها هي ار 5 زائد ار 4 حيت اونسيال. هكا كنكونو سالين صافي. نكونو لقينا داكشي اللي طلب منا في التمرين. دابا ندوزو نشوفو السؤال الموالي اش كيقول لينا. اذا هنا وصلنا لسؤال 7 اللي قالك دوني او تيفنن و ار تيفنن. اذا خصنا نلقاو القيم ديال او تيفنن و ار تيفنن. يعني دابا عطاك عاوتاني واحد السؤال غير باش دير داك لابليكاسيون نيميريك، يعني كيعطيك النقطه ديالو بوحدها صافي. اذا بالنسبه لاو تيفنن حسبها هي الاولى. شنو قلنا او تيفنن هي ار 3 فوا او على ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3. شنو هي ار 3؟ هاهي ار 3 هي 180 مضروبه فاش في او اللي هي 15 مقسوم على ياش على ار 1 اللي هي 200 زائد ار 2 اللي هي 100 زائد ار 3 اللي هي 180. اش كتساوي ليا 180 في 15 ياك بعدا 15 صافي. او راه هي 15 مقسوم على ياش على 200 زائد 100 زائد 180 اللي هي 5.625 فولت. اذا هذه هي او تيفنن. او تيفنن 5.625 فولت. بالنسبه لار تيفنن شنو هي؟ قلنا هي ار 5 زائد ار 4. بالنسبه لار 5 خصني نحط ليكسبرسيون ديالها ولا نحسبها في ورقه ثانيه. نجيب شي ورقه خاويه. خصني حتى ديك ار 5 باش ما نتلفش الورقه ديال ار 5. ار 5 يمكن عندي غير هنا انا، حيت خصني داك ليكسبرسيون ديال ار 5 ما عرفتش فين درتو في الوراق. صافي ها هو ار 5 غير باش دابا نعوضو. قلنا بلي ار تيفنن شنو هي ار تيفنن؟ راه هي ار 5 زائد ار 4. ار 4 راه عندنا القيمه ديالها. بالنسبه لار 5 راه هي هادي، ها هي ار 1 بلس ار 2 فوا ار 3 مقسوم على الجمع، يعني ار 1 زائد ار 2 زائد ار 3 وهنا زائد ار 4. اذا دابا غير تعويض والقيم العدديه صافي. غنشوفو اذا بالنسبه لار تيفنن اش كتساوي ليا هنا. ار 1 شنو هي ار 1؟ ها هي 200 زائد ار 2 شنو هي ار 2؟ فين هي ار 2؟ ها هي 100 مضروبه في ار 3. شنو هي ار 3؟ هي 180 مقسوم على الجمع ديالهم 200 زائد 100 زائد 180 زائد هنا برا 270 اللي هي ار. اذا دابا هنا الحسابات 200 غنديرو 300 مباشره، حيت 200 زائد 100 هي 300 في 180 مقسومه على 200 زائد هي 300 زائد 180 وهنا زائد برا 270. القيمه اللي كتعطينا ار تيفنن هي 382.5 اوم. عندك تنسى الوحده صافي، تخرج كلشي وتنسى الوحده. الوحده راه مهمه بزاف صافي. اذا ها حنا لقينا او تيفنن ولقينا ار تيفنن. السؤال الموالي هذا كان السؤال 7. بقى لنا اخر سؤال اللي هو السؤال 8. قال لك retrouver la valeur de la tension V0 au borne du générateur de courant. صافي غنجبدو في V0 دابا بالطريقه من بعد ما لقينا او تيفنن و ار تيفنن. غنرجع غير داك السيركوي اللي كنا لقيناه، يعني اخر سيركوي كنا رسمناه اللي هو هذا. ها هو هذا غادي نعاود نرسموه حنا في 7 دابا. هاد السيركوي اللي كاين هنا نعاود نرسموه. قلنا بلي هنا ا وهنا او ياك، هنا كاينه ار تيفنن وهنا كاينه اش او تيفنن. دابا نرجع للداره ديالي الاصليه وغنشوف شنو كاين ما بين داك شنو كاين ما بين هاد ما بين ا و او. فين هي التمرين؟ هانتي ما بين ا و او شنو كاينه هاد الجينيراتور دو كورون صافي. اذا ها هو غادي نرسمو هنايا وهو اللي دايز فيه داك في 0 جينيراتور دو كورون، هو اللي دايز فيه في 0 هو طالع للفوق. وهنا كاينه فيه داك الكورون اي او، يعني الكورون اللي دايز هنا
هاد الكورون اللي سميناه هو واحد اي ولا اي بريم. شنو هو هاد اي بريم؟ راه هو يعني هانتي دايزين في نفس الخيط ولكن معاكسين في الاتجاه. يعني اي بريم هو ناقص اي او لا بغينا القيمه ديالو. صافي مزيان. اذا حنا لقينا دابا وهادي راه هي ار تيفن. اذا قال لك عاود حسب ليا شنو، عاود حسب ليا داك في زيرو. اذا هنايا لوا ديماي هنا هذا هو اي تيفن الجينيراتور اصلا السام ديالو طالع الفوق، اذا غيكون طالع الفوق. الا كان الكورون اللي دايز في هنا هو اي بريم دايز لهذا الاتجاه، يعني قلنا دائما الريزيستون كيكون التوتر بين المربوطين في الاتجاه المعاكس، يعني هذه هي في ار تيفن، وهذا اللي طالع هنا هو في زيرو. اذا انطلاقا من الوا ديما شحال نلقاو اللي ماشي مع السام؟ شنو كيبان لك ماشي مع السام؟ او تيفن، حيت السام طالع و تيفن طالع. هنا السام ديالي ماشي في هذا الاتجاه، بينما ار تيفن ماشي في الاتجاه المعاكس، يعني ناقص في ار تيفن. وبالنسبه للسام ديالي هابط، بينما في زيرو طالع، يعني ناقص في زيرو. اش كيساوي لي هادشي؟ زيرو. الا بغيت في زيرو من هنا حيت هو اللي كنقلب عليه، اش كيعطيني؟ في زيرو ندي الطرف الثاني وهادشي يبقى كما هو، يعني اي تيفن ناقص في ار تيفن. اي تيفن عارف القيمه ديالو، وفي ار تيفن شنو هو في ار تيفن؟ شوف في ار تيفن ماشي في هذا الاتجاه، يعني الكورون اللي ديت فيه هو اي بريم. في ار تيفن شنو هو؟ راه هو القيمه ديال الريزيستون اللي هي ار تيفن فاش الكورون اللي دايز فيه اللي هو اي بريم. اذا نعوضو هنا هي او تيفن ناقص في ار تيفن. صافي كعوضنا ناقص ار، لا صافي نسى عليا هادي في زيرو. شنو هي او تيفن؟ نعوض بالقيمه العدديه ديالو. ها هو او تيفن هو 5.625 5.625. وبالنسبه لهنايا في ار تيفن شنو قلنا؟ هي ناقص ار تيفن. شحال قيمه ار تيفن؟ هي 300، هاهي 382.5 مضروبه في اش؟ في الكورون اي بريم. صافي هاهي الكورون اي بريم. شنو هو الكورون اي بريم؟ هو ناقص الكورون اي او، يعني ناقص شحال القيمه ديال اي او؟ هاهي عندنا في التمرين هنا راه هي 200 ملي امبير، يعني ناقص 200 في 10 أس ناقص 3. خاصك تركز، السيركوي ساهل ولكن الا ركزتي. صافي. اذا هنا اجي نحسبوا هادشي هذا 5.625. هنا ناقص مع ناقص راه تمشي تولي زائد، هنا 382.5 مضروبه في 200 مضروبه في 10 أس ناقص 3. صافي. اذا هنايا 382 صافي هادشي كامل راه هو هذاك. شحال القيمه كتخرج لينا؟ عطاتني هنا هي 82.125 فولت. خصنا نرجعو لداك القيمه ديال في زيرو اللي لقينا من قبل. فين الورقه؟ اذا هنايا شنو لقينا حنا؟ هنا راه انايا وقعت شي حاجه هنا وقعت. صافي باش ما عطاتناش القيمه بحالها، حيت انا من دوز ليكزام خرجت لي 82.125 في الحالات بجوج، ولكن هنا بحال اللي وقع شي ارتياف في القياس. صافي وقعت شي حاجه هنايا. نشوف نحاول نعاود الحساب هنايا بالنسبه لاي 3. مين جبدنا اي 3؟ نشوف داك اي 3 مين جبدات. فين هي اي 3؟ المهم هنايا اي 3 جبدات اي 3. غنشوف هذيك اي 3 فين تجبدات، وانا غادي نجبد لكم المشكل اللي كوقع هنا باش ما خرجت الناس نفس القيمه، حيت انا من دوزت ليكزام خرجت نفس القيمه فيهم بجوج. اي 3 يمكن من ديتها انايا حنا دينا اي 3 باش بشحال من رقم؟ هي بجوج مورا الفاصله ياك. هنا ناقص 0.043 ناقص 0.043 وهنا زائد 200 ولا زائد 0.2. شحال كتعطينا؟ هي هنا نزيدو هاد 7 نشوفو على الله ونشوف شنو مازال عندي هنايا. اف 3 راه هي شحال هي قيمه اف 3؟ 180 ياك اي 3. وهنا اف 4 خلي 270 في اي او. غنعاودو نحسبو هنا على الله. قلنا اي 3 غنبدلها باش غنبدلها ب 0.157. شوفوا هادشي واش غيأثر. 180 فوا 0.157 وهنا زائد 270 فوا 200 فوا 10 أس ناقص 3. هي عطاتنا 82.26. راه ديك 7 اللي زدتها هنايا ما كتبتوش انا الرقم كامل مورا الفاصله، عليها عطاتنا داك هي عطاتنا 62.6. وبالنسبه لهنا من خدمنا التيوريم دو تيفنن، يعني من خدمنا التيوريم دو تيفنن شحال خرجت لينا؟ خرجت لينا هي 82.125. صافي
انا راه قلت لك راه هذيك الارتيا باش في القياس هي اللي درنا هادشي، اما انا من حسبت عطاتني في القيم بجوج 82.125 82.125. ما خرج لا ارتيا في القياس لا والو. اي دابا ما عرفتش فين تزقلات، ولكن الخدمه راه هي. اذا نشوفكم في حصه مقبله مع شي امتحان اخر ان شاء الله.